فيك توقف العطسة قبل ما تطلع؟ جرب هيك. إذا حسيت العطسة جاية بس بدك توقفها، جرب هالحركة. حط لسانك على سقف حلقك واضغط عليه بقوة. بنفس الوقت مرق لسانك على سقف حلقك كأنك عم تحكه. فجأة رح تحس إنه الإحساس بالعطسة راح. جسمك رح ينشغل بإشارة جديدة والعطسة بتتوقف قبل ما تطلع. بس ما تنسوا العطسة ضرورية أحياناً لتنظيف الأنف، فمش دايماً لازم توقفوها.